تعنيت لو منكسر وشيب على جد ما طلع من وصلة الباب. اش مدرين عند انتهت، والله انا رايح كنت حتى اسمع عتاب. من كان يحكي لي الزم بحكي صدق، بس نيته كذاب. بس نيته كذابه. الله. بمقابل حكية الصدق من قال لي كافي بعد روح وخلص كل شيء، انطيني قلت له سبب على الاقل بي التهي لحد ما اصل يمها اللي ما بي حيل امشي. الله. من كان يم قبل رديت مثل الطفل يبقى ما يبقى وعلى خلص شعر رمشي، ومن رد جاني قلت ما بيك صوج انتبت، بس صوج قلبي الابد ما ينوخذ راي. من نحكي بالعاطفه ما بيك ذره غلط، من نترك العاطفة غلطاتك هواية. الله. هذا اني ذاك اللي يجي يقرا القصيدة له وترده بحكاية اتنازل بكل شي لك، بس انت بابسط زعل تهديد وتكابر، خليت بي اثر دم جندي على الساتر، وما طولت عشرتك ورقة حمل بالغلط منطيها للعائلة. قلت لك اللي يرضى حلو، وتالي الليالي تجي نتراضى، قل لك خلص وتقول لي ايه باكر، وبقلبه جهنم ولك بي انتظر باكر. وقلت لي على اصعب طلب، اصعب طلب بس قلت لك سهلة، بالدنيا ماكو بشر كل همه يمك يجي ويعوف بيت اهله. الله. المفروض اعوفك بعد، بس المصيبة الصدق كل ما اعوفك اجي القاك صرت احلى. الله. بس والله خلصت بعد، لو مو تصير احلى. الله. سلام.